بسم الله، السلام عليكم. جبنا لكم هذه كما راكم تشوفوا فيها، عندك زوج درجات وعندك تهبط تحت لل sous-sol، عندك toilette مليح. هذه فيها 140 متر الدار هذه، وكاين هذا ال morceau تاع ثاني راهو يتباع. البلاصة هذه زهيريه، قدام حسينيه. عندك تحت تهبط من هنايا تهبط لل sous-sol، المهم مخصوصة صبيغه، مخصوصة بزاف صوالح. عندك من هنايا تطلع للدار، الدار الفوق واش فيها؟ bon نروح نوريها لكم. من هنا تعاود تهبط للكراجات، زوج كراجات، ومن الدار يعني اللي راح يشريها راح يعاود يكسرها ويعاود يخدم خدمة واحدة اخرى، خاطرش l'architecte اللي خدم له ما خدملوش خدمة مليحة. عندك هنايا toilette ال douche وكاع دايرهم، عندك دلو غير chambre و chambre واحدة اخرى، وخلالو شوف خلالو les balcons، صاير داير، يعني هذه هي صاير داير. عندنا هذه الدار في هذا ال problème السومة، شوف البالكون صاير داير ليه هادو في الخدمة. السومة تاع هذه الدار مولاها راهو يقول مرونجي واللي يجي يشريها، ويقول مرونجي واللي يجي يشريها. خاوتي العزاز انا وريناها لكم، نزيدو نهبطو نوريكم الكراج شوفوه تحت. bon كاين ناس تعجبهم على جال السومه تاعها شابه، على جال السومه تاعها شابه. هذا الكراج، هذا الكراج خاوتي.